اخرى. شامبوان ديال البرازيل اخويا توفيق. هاد الشامبوان ديما كنقول لهم ال original، كتكون في الطبعة الكريه هادي راه هو. 95% طبيعيه وفريسي. السلام عليكم. سلام خويا توفيق. خويا راه فين هاد الغبور؟ حنا خويا توفيق ما غابرين. كاين شي جديد ولا والو؟ ديما خويا توفيق الجديد. اليوم اخويا توفيق جينا نهضروا على واحد الشامبوان، بزاف ديال الناس اخويا هو راه original، وبزاف ديال الناس كيقول لك حق ال deuxième. اخويا توفيق نتوما كتجيبوا ال deuxième. خويا بين لينا، قول لينا الفرق ما بين ال deuxième وال original. هو اللي معروف دابا داير بلاصة بوم، اللي معروف صراحة بلا ما نهضروا على اخويا توفيق. هاد الشامبوان ديال زيد زيد اخويا عندي، زيد قرب. الشامبوان ديال البرازيل اخويا توفيق. هاد الشامبوان هذا original بالنسبة للناس اللي بغات ال original راه كاين عندنا في المحل، اللي بغات ال deuxième تا هو راه كيتواجد عندنا في المحل اخويا توفيق. غير هو باش نوريهم واحد النقطه، راه كانت قالت لهم واحد الدري في انستغرام بان راه ال original كيكون مطبوع اخويا توفيق، ها هو. ال copie ديالو راه ما كيكونش مطبوع صراحه. عندنا شامبان، عندنا في الماسك اخويا توفيق، ها هو اللي كيتواجد بهذه الطريقة هذه اخويا الزين. عندنا شامبان، ها هو اخويا شامبان ديالو عوشاني. هاد la gamme ديال خويا توفيق خطيره، وصراحة عندنا في السيروم ديالو، ولكن تسالي لينا دابا صراحه. السيروم ماشي مشكل، كاين ان شاء الله. دابا ولكن ماشي مشكل. وبالنسبة للناس اللي بغات شي حاجة original كما قلنا لكم، ها هو زاد زاد اخويا توفيق الرقم غادي، ها هو اخويا توفيق. ديما كنقول لهم ال original كتكون في الطبعة الكريه هادي راه هو اللي كيكون original. يعني كيكون مطبوع من الشركه. حتى الطابع ديال الشركة اخويا الزين. ال copie ديالو ما كيكونش في هاد الطبيعة وما كيكونش في هاد l'emballage هذا، كيكون في واحد l'emballage اخر صراحه. وعندنا عاوتاني موديل اخرى صراحة شي حاجة واعره، اللهم بارك، بحال هاد الكيراتين كونوا راجل معروفه، غني هاد التعريف حتى هو اللي داير بلاصتو دابا في هذا السوق. فيه الكيراتين وفيه في الكيراتين. الكولاجين. في الكولاجين معروف دابا هذا حاليا فيه الشامبان. يعني هذا كيوافق للناس اللي دايرة بروتين والناس اللي ما دايرهش بروتين. بحال بحال اخويا. إيه، بحال بحال. فيه الشامبان عاوتاني، فيه يعني السيروم أخويا. ديالو، فيه الماسك ديالو، فيه مزيان، كاين شي مشكل، كامل. شرح لهم. صراحة ها هو السيروم ديالو. وعندنا هذا خويا ديال الماكاديميا، الناس ديال ايطاليا خويا اللي كان مقطعها ورجع دابا خويا توفيق. ها هو خويا الناس ديال ايطاليا، ها هو. الماكاديميا. خويا الماكاديميا شي حاجة sans sulfate طبيعية 100%. عندنا فيه الشامبوان ديالو. 95% مواد طبيعية و free الماسك sulfate. ديالو ها هو. وطبيعي، يعني 100%. زومي لينا، شوف الناس اللي دايرة بروتين كراتين، هاد la gamme هادي صراحة خذوها على حسابي. هي la gamme ديالو ناضيه. ها هو. بالنسبة للناس اللي كدير بروتين. الماسك عندنا دابا فيه ثلاثة طايات اخويا الماسك. راه دابا عندنا حاليا راه فيه غيجي taille وقت صغيرة، وعندنا بروتين. فيه taille كبيرة وعندنا فيه taille moyenne. يعني اي حاجة راه فيها الماسك والشامبو. وعندنا السيروم ديالو اخويا توفيق، ها هو. انا خويا توفيق شاد la gamme هادي ديال الماكاديميا دابا حاليا، صراحة خذوا عينكم مغمضه. هاد الماكاديميا شي حاجة طبيعية sans sulfate 100%، اللي ما جربهاش بلا ما يهضر صراحه. داكشي اللي كاين اخويا، فيها خير. كاينه بزاف ديال كلشي زين. الموديلات صراحه. عندنا عاوتاني هاد البراوات اخويا ديال بيبي غوز اخويا توفيق، بالنسبة للناس بزاف. ايه صراحة هادو ديال بغيت الناس نسولك صراحة عليهم. خدامين اخويا توفيق صراحه. شفتك دايرهم هاد في البراوات ديال بيبي غوز انستغرام، بالنسبة واش للناس اللي كتعاني نسولك من عليهم. تساقط الشعر، شعر ناشف. هذا بحال زعما شنو كيدير اي مثلا؟ مشكل اخويا شوف شوف هذا، شوف تقدر تاخذ هذا. هذا معالج شوف، كيرطب. شوف معالج، مرطب القشره، اي حاجه، جميع انواع مشاكل الشعر. هذا خويا الزين، شوف تقدر تاخذ بهذه الطريقة هذه وتخوي على شعرك، تقدر تخلطو في شامبون، ما عندكش مشكل. من الاحسن كيتخلط في الماسك ولا شامبو، ياك؟ شوف تقدر دابا بهذه الطريقة هذه تشدو تخوي في شامبون، فهمتي كيفاش؟ اييه. وتحركو تبقى تغسل بها شعرها، ولا عندها حل اخرى عاوتاني الاخر، شدو بقى تشقق بها شعرها، تخلف شعرها واحد 20 دقيقه. بحال كدير ماساج الشعر. 21 دقيقة ولا 15 دقيقة وتغسل بها شعرها عادي اخويا توفيق. غير هو من الاحسن تخلط مع الشامبو. المهم نادم اللي بغى شي حاجة راه مرحبا به. شوف عندنا جبنا مع شي les bains douche هاد جداد هما، راه كاينين شي bains douche صراحه. الصيف دابا داخل اخويا توفيق، خلينا نمشي bains douche شي حاجة ماركه، اللهم بارك. عندنا كاع اللوينات ديالهم هما راه كيتواجدوا عندنا في المحل، ها الخزامه، ها العسل، ها المهم جميع النكهات صراحه. ها والريحه ديالهم ناضيه اخويا توفيق، والثمن ديالهم ثمن خيالي. عاد دابا نهضروا على توليبان. توليبان راه معروفة دابا صراحه، توليبان راه دايرة ضجه دابا، راه فيها bain douche ديالها، فيها déodorant ديالها، فيها الحليب ديالها كيتواجد عندنا، فيها ال stick ديالها. المهم كاينه كاملة، واللي بغى شي حاجة مرحبا به، والثمن مناسب، واللي بغى شي حاجة مرحبا.